الفقير ب1500، كيري الدجاج خادم لك ابو حسين ب1500، خلي ياكل الفقير. جو السوق اليوم ب1500، خلي ياكلون الفقير ب1500، خلي ياكل الفقير ابو حسين ب1500. جاي ناخذ الدجاج وكله جاي ناخذ الكيلو ب1500. عجبه شلون اتصرف له هو هذا، شلون منين يجيبه ما اعرف اني، بس هو يبيعناه ب1500. احنا كمواطنين نجي ناخذ ب1500، بس مصدره ما نعرف، يعني ايش قد يخسر عليه، ايش قد يكلفه، شلون يجيبه. احنا علينا ناخذ ب1500، بس هسه زين، يعني كل زين. الدجاجة ما تكلف 4000 دينار هاي الدجاجة. ايه مثلا 3 كيلوات 4 3.5، بس بلاش هسه على المواطن. بربع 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 عيني، نص ربع بربع. الشرقية. شو تبيعه؟ بس شو تبيعه؟ ب1500. شو تبيعه؟ والله ب1500. وهسه؟ هسه بربع ابيعه. تبيعه ب1500، هذا شو تبيعه بربع. بربع عيني، بربع بربع. علي. يصير بربع السمك. اي والله. والله على الحكومة، مو هذا يصير السمك بربع. ما صاير هيك سعر ابد خلاص، والكبار يصير ب1500 وبلي وبالاصابه انباع ب500. بربع الحرش، بربع الحرش بربع. شلون هذا العلف منين؟ فلوسه شلون؟ شلون راح ينطلب المعمل؟ شلون راح يسدد؟ الله يساعدهم، والله يا عم الله يساعدهم، والله العظيم. والله ببلاش، والله العظيم. شو شغله الدجاج؟ نفس شغله الدجاج هذه. بعد يدفع كم مصعد صار ب10 ب8 وما. بس انت سمكك هذا حر. حر، هذا مال الشرق مو قفر. مال هذا. مو احمر. مال الشرق. مال الشرق. بربع وين اكو هيك؟ ما سمعنا، هذا عمري صار 70 سنة ماكو سمك بربع. زين. بربع بربع بربع.